السلام عليكم. طبعا اليوم راح نقدم لكم كحل الأثمد الأصفهاني الطبي الخالص. البعض ما يعرف شنو كحل الأثمد أو يعرفه، لكن يعني ما عنده أي أهمية به، أو متجاهل الفوائد أو مستخف بها. حبايبي، هذا الأثمد الطبي الأصفهاني الخالص. طبعا أرقى أنواع الأثمد هو الأصفهاني الخالص، اللي يكون لماع، ما يلتصق بالمغناطيس. تقدر تجرب بنفسك وتتأكد. هذا علاج لكل أمراض العيون، منها القصر، الضعف، الغواش، الحساسية، الالتهابات، الحكة، الرمد، الجنيجيل، النزيف الشبكي، ارتفاع ضغط العين، الماء الأبيض، الماء الأسود. كل هاي عالجناها هذا الكحل الأثمد الطبي. طبعا من الجانب الديني أو طب الرسول قال صلى الله عليه وآله: عليكم بالأثمد فإنه يجلو البصر وينبت الشعر. وعن الإمام الصادق عليه السلام قال: الأثمد أمان من الماء الأبيض والماء الأزرق، أو الساد احنا نسميه اللي هو الماء الأسود. طبعا هذا علاج شامل، يعني مفيد للحساسية، للقصور، للضعف، للغواش. متكون من مادة الانتيمون، مثل ما تشوفون الانتيمون أو احنا نسميه الأثمد بالعربي. طبعا هو من الطب التكميلي أو التقليدي، لكن الفوائد لا تعد ولا تحصى. يعني علاج مستحيل يعني تصل إلى أي قطرة أو أي علاج آخر.